انا راه شوفي، انا لما كنتش مظلومة 100% كاع ما نطلع. من لا قلت لك حنايا نشوفوا واش ظالمه ولا مظلومه. واخا ماشي مشكل، نبدا لك القصه، ماشي مشكل. مرحبا. انا هنايا من 2000، وانا هنايا في اسبانيا في 2004. جا واحد ولد الناس تزوجت به، ما عندوش الورق. تزوجت به في 2005، تزوجت به في 2005، 2006 ولدت البنت الاولى، 2010 ولدت العيل الثاني، 2015 ولدت العيل الثالث، يعني عندي معاه ثلاثة الوليدات. جات عندي واحد البنت هي ويماها وباها وخوتها وعائلتها وطاسيلتها، وكلشي كيجي لعندي للدار، كلشي كيدخل لعندي بحال صحاب، بحال عائله، بحال الخوت، بحال كلشي. في 2016 هودت شريت الدار في المغرب، هذيك قصة اخرى، لعبوا لي داو لي كلشي. دابا المشكل اللي عندي ماشي المشكل ديال الدار. لا، ماشي عنديش على الدار. مشكل. واش عنديش. عنده داخل في الدار؟ اه. راجلك عنده داخل في الدار، داو لي كلشي، شكون؟ داو لي كلشي، عائلة راجلي داو لي كلشي. غير باش نفهموا، عائلة راجلك. عائلة راجلي داو لي كلشي. شكون؟ داو لي الخدمة ديالي في سميتك. ما لعبوا ليا خالتي دريسيه، لعبوا ليا، داو لي كلشي، كتبوا كلشي في سميه ولدهم عزري، ماشي حتى في سميه اللي كنت مجوجه به. داو لي كلشي في 2016، داو لي في 2017، هوت جراو عليا من الدار. وهذيك صاحبتي اللي كانت صاحبتي كتدخل عندي هي والام ديالها والاب ديالها وخوتها وعائلتها وكل شيء، هي مصاحبه مع راجلي وانا ما عارفاش. كيجيو عندي الناس كيقولوا لي هذيك اللي كتدخل عندك للدار راه مصاحبه مع راجلك، كنقول لهم هذه عكذبه، ما يمكنش، يماها عائلتها كلشي كيجي عندي للدار. اللي كانت كتدخل عندك في المغرب ولا في اسبانيا؟ لا، هنا في اسبانيا، راه كتجي لعندي انا وياها ما كنتفرقوا حتى 12 وحده د الليل، بحال بنتي، بحال اختي، بحال ما نقولكش شنو كنت كنحسبها. كنت كنحسبها ماشي اختي، كنت كنحسبها بنتي. كتعيط لي اختي الدريسيه، كتعيط لي في التليفون وكتقول لي فلانه عملي لي الغداء انا ماجا. كنطيب لها مع ولادي، كتاكل مع ولادي، كتشرب مع ولادي، معنا كنت cuisinière، راه كنخدم في كوزينه. عملي لي بيتزا، عملي ليك macaronis، عملي لي باهيه، عملي لي. بنتي شدها عطش، غنكتب ليها بالزربه، دقيقة غير دقيقة نكتب لبنتي نجاوب. واخ، ايوا نكمل لك اختي الدريسيه. 2017 كنا هو congé، هو المغرب. دابا انا هنا عايشه في اسبانيا باش تكوني عارفه. هو المغرب، يماها وباها ديال هذيك المراة، ديال هذيك البنت، تما قالوا خصهم يهودوا. جات يماها قالت لي هبطي معاك بنتي واحنا غنلحقوا عليكم عاوتاني في الطوموبيل د ولدها. قلت لها ماشي مشكل، عتود معايا مع وليداتي، ما عندي الطوموبيل ديال 7 د البلايص، تهود معانا، ما عندي حتى مشكل. هي اللي صاحبتك؟ صاحبتي، ماشي كنقول لك صاحبتي، كنت كنحسبها بنتي، واخا هي السن بيناتنا ماشي فرق كبير، كنت كنحسبها بنتي. بنتي، شتي بنتي، كنت كنحسبها بنتي. ولكن وهي راه تقول لك علاش يعيطوا لك يقولوا لك ديها معاك ولا ما ديها، هي صاحبتك وكتدخل عندك، هي تقولها لك. لا، واخا قالتها لي هي، حتى يماها اكدت لي، قالت لي ديها معاك، هبطيها معاك وحنا غنلحقوا عليكم. حنا هودنا السبت بالليل، هما يهودوا الاثنين في الصباح، يعني عندهم هما ال bagage. كلشي كيكتب لك واش انت في برشلونة واش في مطارو. انا في جويد برشلونة. مطارو. الناس كاين اللي غيعرفني، كاين اللي غيعرفني حيت القصة ديالي الناس كاين اللي عارفها. واش في مطارو؟ لا، قول لهم خرجه ديال برشلونة، بحال اللي ماشية بحال الفيلانوبا. لا، غير سولاتك وحده وصافي، كملي يا بنتي. لا جويد، لا، عارفني الناس، عارفني. انا متاكدة الناس بزاف غيعرفوني دابا في هذا ال live هذا. ماشي مشكل. ما كيهمنيش انا واخا يعرفوني، بالعكس انا باغي الصوت ديالي يوصل باش الناس ما ديرش الثقة لا في الرجال ولا في الصحابات. وما تقولش واحد المراة كتدخل لعندك للدار وبنتها راه المراة وراجلها غيوقروك، راه ما يوقروكش يا بنتي، راه ما يوقروكش، راه اقسم بالله وبانت فيك يا ما يعقل عليك واحد، ما كيراعيو لا على الطعام لا على الماء. malheureusement حنا هادشي حافظينه وعارفينه، ما كندخلوش n'importe qui لديورنا، لان كنعرفوا بان شي وحده كتهضر معاك عادي مرجله، غير عادي قدام راجلك كتولي دير لك بحال انت sauvage وهي مربيه. سلام. بالعكس. انا كنبقى بالعكس، وهذه اللي كنهضر لك عليها كثر من المقله. بلاتي ما تقاطعينيش عافاك ملي نكون كنهضر. اقسم بالله la plupart، الاغلبية كتجي تلقى راجلك كتبقى تقول لك. مسخوطه الدريسيه كتضحكني. ويلي كانوا كنضحكوا بالغوات والحيحه. علاش كديري راسك؟ ولا لا مشيتي بحال دابا يقول لك سيري جيبي اتاي ولا كذا، تقول لك هي مسخوطه الدريسيه، كتبين لك بحال هي cute وانت يا sauvageة، ولا ما كتحترميش راجلك، ولا بالعاني الا كبيتي الكلمة وتقول له نكب ليك بغيتي، بحال انت زعما ما مديهاش راجلك، هي اللي غديها فيه. كيديروا الله شي يرحم لك الوالدين. كيديروا شي فلاشات ديال اللفعات. ديال اللفعات. مصدومه، كتقول يا ويلي هادي مالها كتبيني بحال شي مجرمه قدام راجلي. الا شفتي امها تجي كتقول لك، كدور عنده: بغيتي الماء؟ لا لا والله تنجيب لك، وتمشي تجيب له الكاس، زعما راه انا تهليت فيك وهذه ما نسوقاش لك. كيديروا الفلاشات. كملي يا بنتي. الله يرحم لك الوالدين. هادشي اللي طرا وانا غنعاود لك. هودنا المغرب، دابا ما علينا ديك القصة ديال المغرب. هودنا المغرب، لحقنا للدار ديالي اللي هي الدار ديالي اللي داولي، اللي في سيمانه عيجريو عليا وبحال اللي ما عندي والو. هودنا للدار ديالي، هودت معايا، دوزنا لعند الدار الوالدة ديالي الله يرحمها ويوسع عليها، وليت عاوتاني هودت للدار ديالو. ملي مشينا الله غدا الصباح اللي غنصبحو تما اختي الدريسيه، الصباح اللي غنصبحو تما، حاشاك كنا ودنا في شهر 11 والعيل عندي حاشاك بالموكس بالخنونه. الموكس هوادين، واخا كتلمبيلو بالكاغيط يعني كيولي يتوسخ، والعيل في عمرو عام ونص، عام ونص. انا هزيت طويطه، عرفتي عارفه طويطات شنو هما؟ دوك اللي كيكونوا كنلمبيو بهم العواول. هزيت لمبيت له وجهه، لمبيت له حاشاك مناخرو، مع العيل كيهود له المناخر ديالو بزاف، لمبيت له المناخر ديالو. وقالت لي هي علاش تلمبي له بهذوك الطويطات؟ لولدك؟ لولدي، هذا ولدي. وحدا باه؟ با دابا باه وهي جالسين وولادي جالسين. دابا علاش كتعيطوا ليا دابا بالعاني؟ باش راه كاين اللي ما باغيش، كاين اللي ما باغيش نهضر، كاين اللي ما باغينيش نهضر. عائلة معروفة وعائلة كبيره، هما معروفين وحنا معروفين، فهمتي؟ قلت لك جات هي قالت لي ما تمسحيش بالكاغيط العايل، قلت لها انا هذاك ولدي مسح له باش ما بغيت. بغات تبان حدا الراجل ديالك زعما. راه قدام راجل. دابا هي هما دابا راه هما مصاحبين وانا ما عارفاش. جات هي قالت له والله ما تستاهل هاد العايل هيدا. جيت انا وليت من الكوزينة وليت لعندها للصاله، قلت لها علاش ما نستاهلش هذاك العايل؟ قلت لها ملي شركت كرشي انا شركت ياتينا عليه ولا؟ قلت لها داك ولدي. la faute اللي كديروا محقوا الاسلام ديالنا كيحرم داك الجمايع. الجمعية الله يرحم لك الوالد. كيوليو المهم هاد القصة بحال بحال ما مربياش، بحال انت هماجيه. هما غيجيو يوريوك كي تربي انت ولدك. ايوا ودابا انا ماشي مربيه الاول، هذا راه الثالث اللي عندي، يعني راه عندي جوج اخرين كبر منه. جا هو قلب فيا انا، بدا كيعايرني انا وقال لي هي عندها الحق. انا طلع لي الدم، قلت له هذاك ولدي ندير فيه اللي بغيت. قلت له العايل رانا غسلت له وجهه، وجهه ما كيحيدش شي حاجة من ولا لا ما نعطيش explicaciones على خانزه جات حدا راجلي وتبغي تبين راسها راه هي الكياته و cute وانا sauvageة وما عرفتش نمسح. كتجي هاتينا فهمتيني. جاو هما هذوك حاشا وجهك، حاشا عند الله يكونوا مسلمين، هي العجوزة واللوسه تا هما جاو معاها. دابا وليت انا هي بنت الحرام وانا هي الشيطانه وانا اللي زايدة في هذيك الدار. يعني ها الاختلاط علاش حرموا الدين، ها الاختلاط. اختي الدريسيه دابا تينا خصك تفهمي، دابا هي طاحت البقرة وكل واحد هز الموس ديالو، هما باغيين يخرجوني من الدار وما عندهمش السبب. اللهم جا السبب ديال صاحبتي، هي ما دايرش الخير حتى مع صاحبتها، فهميني. اختي انا كنخاف من هاد المشادات، وتقدري تجري عليها تقولي لها مثلا خرجي عليا، وراه جريت عليها، ويقدر يقول لك خرجي انت وخليها هي، ولا انت هي الضيفه. ولا ملي جريت عليها هزوها بحوايجها ومشاو معاها. بقيتي انت هي العدوه اللدوده. انا هي العدوه. دابا انا كنهضر معاك وكنضحك حيت هذا الشيء راه فات في 2017، وفي هذيك اللحظة هذيك رانا كنبكي. Normal، صعيبة في ديك اللحظة يطرى لك بحال هادشي. انا كنبكي يا اختي الدريسيه كنبكي. مشاو عملوا قصة اختي الدريسيه، هو راه مصاحب معاها وعملوا قصة، وقالت لي تينا عاد تخرجي وهي عاد تدخل. سمعيني زعما انت عاد طلقي وهي عاد تجي عروسه. ولا ها هي الوالد الخير اللي لقيتو فيكم تهزوه هي مورايا. اسمعي. مشاو تبعوها للدار ديالهم ونوضوا قصة، وانا ما باغيش نطلق وفلوسي مشات وذهبي مشى. دابا انا ما بقات حيلي لا للراجل ولا لفلوسي ولا لذهبي، وهو قال لي يلا نهودو باش نكتب لك الدار في سميتك. دابا انا بقيت في الوسط. ولا كذبت عليك اختي الدريسيه؟ بغيت ربي يعطيني شي مرض ما نجبرش معاه الدواء، نبقى نتعذب بوحدي. الله ينجيك انت في الله، بغيت ربي يطول لك عمرك الوليدات كيما بغيتي تكوني. سمعتي هادشي اللي كنعاود لك دابا حقيقي 100%. ولا كنقول لك لو زدت على شي واحد. ابنتي la faute كنديروه حنا. حنا الراجل كيكون درويش كيربي وليداتو حتى كنحلوا ليه العين. شوفي كنت عايشه ما خصني حتى خير. اليوم قابلين معاه جوج عيالات كيبقى يدير المقارنة. الله يعطيك، الله يرحم لك الوالدين. دابا انا كنت عايشه ودابا يماها هي اللي كانت كتربي لي لهذا العيل الصغير. انا كنت كنمشي نخدم، العيل الصغير كتربيه يماها، وملي كنتلاقاو في العشية العائلة كتجيب لي بنت، هاد البنت هادي دابا هاد صاحبتي كترفد العيل وكتجي، ما كنتفرقوش، كنتعشاو مع بعضياتنا، نجلسوا مع بعضياتنا، تفتح الماريو تلبس حوايجي اختي الدريسيه، حاسبها بحال اختي بحال بنتي، يماها حاسبها الوالدة ديالي، ما كنتفرقوش اختي الدريسيه. الله ياخذ الحق، هذا ما كان. ايوا نكمل لك اختي الدريسيه. هذيك التهويده طلعت فيها الكتابة، صافي انا تفرق عليا، خرج من الدار صافي، كل واحد شاف الطريق. يقسم. شكرا جزيلا العالم الاحمر، ما بغيتش نسميكم لان غيبلوكيوني على الهدايا. تحية كبيرة لكم، كنحماق عليكم. والدريات عندك يصحاب لكم ما كنشوفش، راه ملي كنسالي كنبدا نتفرج وكنشوف التعاليق والهدايا. بغيت ربي يكبر بكم كي كتكبروا بيا، وتحية كبيرة لكم. كملي يا بنتي. قلت لك هذيك الساعات جرى عليا، مشيت في حالي، مجراو عليا، طهرت بعداك العايل، طهرت العايل نهار اللي خرجت من السبيطار جراو عليا باقي بالدم ديالو، جراو عليا من الدار قالوا لي سيري في حالك. هزيت حوايجي وخرجت، هزيت وليداتي بثلاثة، مشيت لدارنا. شنو نقول لك اختي الدريسيه، فلوسي كاملة عنده، ما عندي فلوس، دالي الورق د العواول، يعني باش نقدر نطلع لنا اسبانيا ما قدرتش. يعني كان موجد، هو كان موجد لكل شيء. هما حافرين ومتفقين. انا اللي كنت في هذيك كما كيقولوا المصريين، انا اللي كنت في الزفه بحال الطرشه، هما متفاهمين. الطرش في الزفه. ايوا دابا هما متفاهمين. هو قال لي راه نمشي نقطع ال barco صافي، حنا سيري بحالك عند يماك وانا غنقطع ال bateau وغنطلعوا بحالنا. هو ملي خدا لي الوراق باش يقطع، دا لي الوراق ما بغاش يرجعهم لي، انا بغيت نرجع بحالي. قالوا لي خوتي نقطعوا لك طلعي بحالك. المشكلة بقاو الورق عنده، ال pasaportes عنده، يعني ما عنديش كي ندير نطلع، يعني بزز مني بقيت في المغرب. لا عندك الحق ديري déclaration de perte، لان les papiers ديالك غيكونوا. هذا دابا الناس هذا défaut كديروه شحال من واحد ما حافظش القانون. حتى شي الدنيا حافظه عنده الحق ياخذ لك les papiers ديالك ولو يكون هو اللي دايرو. عرفتي شنو وقع لي دابا؟ انا ما بغيتش نكبر معاه الموضوع، باقي عيني في داري، فهمتيني؟ يعني ماشي اول مرة يجريو عليا. دابا قلت انا واخا يجريو عليا باش هما كمان داك ال congé غنكملوا. المهم انا باقي عندي الغرض في راجلي وفي داري، حيت انا مشات لي فلوسي، يعني دابا ما بقاش على الراجل، بقات حتى الفلوس. يعني دابا انا خصني نصبر. قالت لي اختي واحد اختي عيطت لي من هنا، قالت لي راه عندك حق تمشي déclarer به، يجيو يديو له الورق بزز منه. قلت لها انا غنصبر. طلعنا اختي الدريسيه لهنا بحالنا، وصلنا لهنا اسبانيا، دخلوا الناس. اولد الناس شني دارت لك هاد المراة قبيحة؟ انا كتفيقني بالنعاس، انا كتعمل لي. ما سمحي لي نقاطعك، سمعيها مزيان. ملي كيقلبوا عليك ما كيبقاوش يعقلوا لك بحال ما عمرك ما كنتي في الحياة، في الحياة. وكتقولي له غير اجي نهضر معاك بحال غتشفريه، كيبقى بحال اللي غنسرقوه، كيبعد منك وحاضي منك وبحال دايرين له عليك. كتبغي تقول لي يا ربي يا ربي بقى معايا غير قسم قاعد ما كتلقايش. ما كاينش. وعرفتي اختي الدريسيه شنو قال لي؟ انا كنقول له خصني نتفاهم معاك. قال لي لو هضرت معاك بلا ما نكمل لك الهضرة اخرى، رانا درت ودرت مع امي. كملي انت من راسك. هذه في الاسلام زعما قطعي ياسك صافي. هذه في الاسلام كتسمى الظهر، ياك الظهر، الظهار كتسمى. انت علي كظهر امي. كيتسمى الظهار. الله يرحم لك الوالدين، بحال اذا قال لي زعما ظهر امي، هذا سميتو الظهار. كاين جوج انواع، الدريات فكروني، كاين الظهار وحده اخرى، انا نسيت الاسلاميات. كاين الظهار وهضره اخرى ثاني، هذه كتسمى انت عليا كظهر امي، زعما حاشاك، زعما بحال كيحرمك بها. اللي عانوا الظهار، برافو عليك بنتي ندى. الله يرحم لك الوالدين. صافي طلع لي الكتابه باش ما نقدرش نزيد نهضر معاه ولا نقرب له. صافي طلع لي الكتابه، قال لي هاد الهضرة صافي، يعني ما كاينه والو، صافي قطعي ياسك صافي. قالت لك وحده كنعرفها غزاله عليك، انت كتعرفك، قالت لك. وانا قلت لك راه الناس كيعرفوني، راه خصك تشوفيني العينين زورق وخصك تشوفيني كيف دايره، وانا اللي وقفت معاه وانا اللي درت له الورق وانا اللي ما خليت ما درت مع اختي الدريسيه. يا ودي هذا هو المشكل اللي كنديرو، كنضحيو بزاف، في الاخر كنتصدموا بزاف. وكان ماشي كنتصدموا اختي الدريسيه، رانا مت وحييت. شتي دابا انا اللي كنهضر معاك، انا راه حييت، انا راه كنت ميته وليت حييت من جديد، انا كنت سطيت. هاد المراة اللي كتعرفني كتبي يا اختي، واش كتولي بحال الحمقى ولا لا؟ اختي راه الصدمات كيحمقوا. قلت لك اختي الدريسيه نكمل لك، قلت لك صافي دخلوا الناس، جاو خوالها، اسمعي لي اختي الدريسيه، جاو عائلتها، خوالها يعني حبيباتها، خوت امها، جاو لعندنا وجات امها وجالسين كيرغبوه وانا ما عارفه والو. جات واحد اختي قالت لهم هذيك الحمقى اختي، هذوك اللي كيردوها راه طايح ببنتهم، هما كيقولوا ما كانوش عارفين، انا ما كنتقلدش، الله اعلم. عينا ما نردو، عينا ما نرغبو، عينا ما نزاوقو، عينا قال لك هو ما يزيدش يشوف فيا، لو كنت ما يشربني كنت قبل ما يصلي عليا. صافي ساليت معاك، طلعت معاك الكتابة صافي، قلت طلعتي معايا الكتابة خرج بحالك من الدار، غتبقى محرم عليا وتينا جالس معايا في الدار. عطيني الضد اختي الدريسيه، يصبن حوايجو، ياكل ويمشي بحالو، ياكل بوحدو، ما يهضرش معايا، يمشي ينعس في ال comedor. علاش غيبقى معايا اختي الدريسيه؟ نيشان محسوب عليك راجل وهو ما كاينش، برافو. هو ما كايناش. انا ما نكتبش عليك، انا الكرامة ديالي واخا طيحت الكرامة ديالي وقلت نجمع ولادي، حق ملي درت هذاك المنظر صافي. مع احتراماتي يا بنتي، ماشي طيحتي الكرامة ديالك، صبرتي على وجه ولادك يترباو تحت باهم. انا هذه الله يرحم لك والدي. الكرامة، هذا الصبر اللي علمونا والدينا باش نخليو الشمل مجموع والدراري يترباو تحت باهم. وعندي البنت وعندي الدكتورة. الكرامة ديالي طيحتها حاشاك الكلبة اللي دخلت المحل ولعبات ليك هذيك. الله ياخذ فيها الحق، الله ياخذ فيها الحق. قلت لك اختي الدريسيه صافي هو خرج من الدار، بقيت انا ووليداتي. اليوم غدا هادشي من شهر 12 ديال 2017 حتى لشهر 9 ديال 2000 شهر 2018، يعني عيدور العام ما كيجيش. صافي خصني نسالي. هو قال لك مشى يطلق في المغرب، طلبوا له الغلا. مشيت انا طلبت الطلاق ديالي، شبرت الطلاق ديالي، هزيت ولادي، خليت القنت اللي فيه هو، خرجت منه، مشيت بحالي. صافي بديت حياتي مع اولادي. اليوم غدا بدلتي حياتك كل، بدلتي حياتك كلها بحال عاد جيتي حارقه. بحال شتي، بحال اللي عاد طحت حارقه. ملي كيجيو الناس حارقين، انا ما كنضحكش على الحراقه، اي واحد كيبدا من ال zéro. فين هو المشكل؟ حتى حنا حرقنا. بغيت نفكر ليك كطرا ليا انا، شتي انا بغيت نخرج من هذه المدينة اللي انا فيها اللي هي غرناطه، شتي انا مشيت لمدينة اخرى واخا تشري دارك بحال عاد جيتي حارقه اول مرة. بحال اللي عاد جيتي. تصوريتي يا اختي الدريسيه، انا عندي هنايا ملي انا جيت بحالي لهاد البلاصة عندي اكثر من 20 عام، كنجلس في ال parc يا اختي الدريسيه بحال اللي عاد حطتني الطيارة. عندي الثاني وتا كيوقفوا على رجليهم عاد كيخرجوا. اختي الدريسيه الاول والثاني يا اختي الدريسيه جاو وصبنت لهم حوايجهم ووكلتهم وشربتهم ودرت لهم. انت عارفه ملي كيوصلوا لهنا. الثاني شكون هذا الاول والثاني؟ هو الاول والثاني خوتو. غتسمي خايبة، غيقول لك لا ما كانتش كتوكلنا. سميت بنت الحرام، ما كنتش كنتعامل معاهم مزيان. ما كنتش كنتعامل معاهم اختي الدريسيه مزيان. وقلت لك اختي الدريسيه جيت لهاد المدينة انا ووليداتي ما كنعرف حتى واحد، حطتني بحال اللي حطني الطيارة. ملي دخلت ولادي المدرسة كاين الناس، انا مصدومة، انا مصدومة عا كنشوف والناس كيجيبهم الله عاد جيت حارقه، كيبغيو يجيو يترجموا عليا، كنقول لهم اختي راه كنهضر حتى ال catalán، انا ماشي كنهضر على العرب castellano. انا كنهضر حتى catalán، انا كنعرف نهضر. ومالك اختي عمستو ما كنقول مع خليوني، خليوني. بقيت هيداك اختي الدريسيه اليوم غدا اليوم غدا، قال لك راها معاه في الجهة الفلانية، راها في الجهة الفلانية، راها في الجهة الفلانية. هاد العام تزوج بها اختي الدريسيه. وها هواي زعما، ها هواي، ها اللي قال لك اختي الدريسيه، عندي مولات الشعر. قال لك اختي الدريسيه، وخليني نكمل لك. قال لك اختي الدريسيه بنتو راه دابا بنتو راه كتقرا دكتورة. قال له ولادو، قال لهم هي احسن منكم. عام ونص ما هضر مع ولادو، فضل هي فضلها على ولادو، على دارو، على كلشي. دابا شوفي واخا يتصاحبوا 40 عام، العام اللي غيتزوجوا فيه غيطربقوها. عقلي وانا كنقولها لك، حيت الحرام انا بغيت ربي ياخذ فيها الحق. سمعي، حيت الحرام كيطول العلاقة. دابا لا طولت 8 سنين، دابا 8 سنين وما حنا مفارقين وهي معاه 8 سنين. في الحرام كطول العلاقة، ولكن في الزواج غيبان لك، غيبان باك من باه. عقلي وانا كنقولها لك، وهي حيت الزواج ماشي هو تصاحب. تصاحب راه تجيبها مزيان مع الراجل حتى 24 عام. انا كنعرف واحد صاحبتي كانت 12 عام مع واحد، نهار اللي تزوجوا نهار اللي طلقوا. واختي الدريسيه كنقول لك الزواج ماشي هو تصاحب بنتي. دابا اختي الدريسيه انا اللي بقيت مصدومة، اللي بقيت انا مصدومة كي دايرة هاد الرجله، تفضل وحده على ولادك، تفضل وحده على دارك، تشعتر دار المراة اللي وقفت معاك ودارت لك الورق ووراتك من تخرج ومن تدخل، ووقفت معاك ووقفت مع عائلتك ودارت لك الدار ودارت لك الخيمة، وجيتينا اخر جازيها ما بغاتش تهضم لي. لا بالعكس، كنبغي نبلعها ما بغاتش تبلع لي. لا نبلعها، لانك الحمد لله ما جاتش منك لالة العيالات، شبتي بولادك الاخر رمق في حياتك، بدلتي حياتك واستطعتي تبدايها de nouveau. انتيا كنشوف انا una mujer valiente، una mujer muy fuerte. انا شكرا بزاف بيك، مرا مقيده. انا كنعترف بيك بنتي، انا كنعترف بيك، انت مرا مقيده وواقفه على شوارك، وبرافو عليك وشابو. علاش؟ الله يرحم الوالدين. علاش؟ غير راجل نص راجل. لا ماشي، شوفي انا اختي دريسيه والله ما بقى فيا هو. انا لو كان جات مع وحده من الزنقة ما كنعرفهاش ما كانش يبقى فيا الحال. انا اللي بقى فيا الحال بقات فيك الشمته، دخلتيها دير محلك ولعبات ليك، كتبقى فيك الشمته اللي بقات فيا اختي الدريسيه الشمته. وما انا راه خلالي العائل عنده عام وعامين. كبيرة اختي الكبيرة نهار تزوجات ما كانتش كتدخل الناس لدارها، وانا كنت كنقول لها شحال معقدة انا دي اختي دخلي العيالات، كتقول لي شوفي ما تدخلش حتى وحده لداري، بغا يشوفهم في الزنقة ويمشي معاهم لا يردوا باش ندخل شي وحده المحالي وتلعب ليا، لا الا بغا يمشي في الزنقة لا يردوا. الله يرحمك. تلعب ليا شي وحده وسط داري اوهو، وعاد فهمتها. والله يا اختي الدريسيه اللي بقى فيا الحال انا هي الشمته، شمتوني واحد الشمته يا اختي الدريسيه وبعد ذهبي، والناس اللي كيعرفوني وما نسمح لهمش وما يكتبوهاش دابا، الناس اللي كيعرفوني من 2000 وانا خدامه cocinera في واحد ال restaurant مع playa، وراه معروف هذيك الجهة في ال restaurant، وانا خدامه يا اختي الدريسيه وضرب لي كلشي في ال zéro ودا كلشي. وملي خرجت بثلاثة د العواول ما عندي والو، لا اللي عند لا ما عندي والو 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 والو. عندك ربي وعندك وليداتك ومصارنك تحت منك، صافي دوك اللي عندي. ماشي عندك كلشي، عندك ربي معاك، لانك خرجتي مظلومة. قال لك يا ربي نعسو، يا ربي نعسو مظلومين ما نعسو ظالمين. انا هذه الحاجة اللي كتفرحني، مصيرناتك تحت منك اللي هما وليداتك. دابا العواول راه كبروا، دابا العواول اللي خرجتهم انا ستيت وين كانوا باقيين كنمشي في ال carro بال coche ديال العايل، وليداتي شادين في ال coche، دابا ولاو طول مني وطول مني اختي الدريسيه. العائلة في عمرها 19 والعائل طالع في 16 والعائل طالع في 11 عام، وولادي طوالين الصلاة على النبي. ملي كنبقى ماشية بيناتهم انا هي القصيصره ديالهم. الحمد لله. وبحق اللي بقات فيا انا الشمته اللي بقات فيا، لو كان جات مع وحده في الزنقة والله ما يبقى فيا الحال. بقى فيك حتى تقولي جبتها له بيدي، انا اللي عطيتها له هديه. عطيتيها له هديه. ما جابهاش هي، ما جابهاش على دراعها، هو ما جابهاش على دراعو. وانا اختي الدريسيه تصوري اختي الدريسيه كنت كنعدل لها الشعر ديالها بيديا ونعدل لها الماكياج وكنمشيو نحضروا مع بعضياتنا. تصوري هذه، دخلي هذه في عقلك. فهمتك. شماته وخانزه ديال الخلا بحال اللي كنت كنزينها وكنعطيها له. برافو عليك. ولكن اقسم بالله، اقسم بالله ما تخرج له طريفه. انا بغيت ربي الحبيب يعطيهم ربي شي الله ما مصيبة تخرج له طريق. في الدنيا. بلا تنجاوب في التليفون دقيقة صافي بلاش. والله لا خرجت له طريفه، خذيها من عندي، والله ما تخرج له طريفه. قال لك يمهل ولا يهمل. إيه. دارتها بك باقا غدار بها. شتي اللي يخون مرة يخون 4000 مرة، باقي غتخونو صحته، باقي غادي يخون ولادو، هما سمحوا فيه ما كيعقلوش علو كيما ما عقلوش لا ما يعقلوش عليه دابا، صافي. حيت ملي قالوا له اختار بيناتنا. دابا هو وقع لنا مشكل العام اللي داز، كان هو في السبيطار يماه، انا هوت المغرب، هوت العواول. تصوري ولادي من 2017 ما حطوا رجلهم في المغرب حتى 2024. ملي غنهود يماه طلبت مني السماحة وقالت لي خصني نشوفهم، قلت لها مرحبا، انا قلبي بيض، قلت لها اجي. ملي سمعها جات شعلت فيها هي العافية، هي راه مجوجه ديك الساعة. سمعي لاختي الدريسيه، هي راه مجوجه، هي راه تزوجات وهو باقي طايحة به. سمعي لي، نهار العرس ديالها وقع الزنزان في المغرب. وجا نهار العرس ديالها وقع الزنزان. ملي وقع الزنزان هي تزوجات بواحد وطلعات لهنا، وملي طلع هرب حيت عارفه هي السمعة ديالها خايبة. ملي هرب شدت عاوتاني رجعت لباه ولادي. من اللي رجعت له، ملي سمعت يماه راه معايا في الدار، العجوزة ديالي راه معايا في الدار، ما عجبهاش الحال. قالت له كيف طرا وجرا حتى الوالدة ديالك تمشي عند ولادك. جا هو ضرب راسو مع الحيط. سمعي انا نقول لك الكلمة، غير تفرجي من البعيد ربي كبير. انا عجبني الحال لانك طلعتي مظلومة، لانك مظلومة اختي الدريسيه، مظلومة اختي، مظلومة. وهاد 8000 اللي معانا، واخا تكوني اكفى الزوجة في العالم، واخا تكوني اكفى الصاحبة في العالم، واخا تكوني، ولكن نصيحة كنقولها لكم، نصيحة كنقول. انا بنت خالتي تزوجات هنا في اسبانيا وعيطات لي في التليفون، باقا ما بديتش تيك توك، دريسيه التقليد عليك مرحبا بك. قلت لها اخر مرة تعرضيني. ويلي علاش؟ قلت لها ديها في راجلك، يلاه نطلعك وعندك تدخلي شي وحده لمحالك. راه بنت خالتي باقا عايشه. اويلي قالت لي كنعرفك اش كتسوي. قلت لها اخر مرة باش عرفتيني انا هاد 20 عام في الغربة وليت اكبر لاصيانه، ولا وليت اكبر مطوره، ولا وليت ما كنرحمش. قلت لها اخر مرة. اويلي الله يرحمكم والديكم. كتسوي. قلت لها لا، شكون اللي قال لك انا الغربة بدلاتني، وشكون اللي قال لك انا ما وليتش كيما كنت في المغرب؟ اخر مرة. وراه بنت خالتي كتسمعني، قالت لي ويلي كنعرفك اش كتسوي. قلت لها لا ما تبقايش تثقي، عمرك تعرضيني لدارك وعمرك تعرضي شي وحده. ويلا دريسيه كنعرفك اش كتسوي انت راه بنت خالتي. قلت لها لا نكريني، السيد طلعك هنا، ما تعرفي ما تقوليش له ها بنت خالتي يا بنت جدي يا بنت عمتي، سيري ديري وليداتك وبقاي تحت راجلك وما تدخلي عليك حتى شي كلبه، عندك تدخلي شي وحده لدارك. ضروري نخاف عليها، لان ودابا انا نقدر انا في 24 عام بدلاتني وما بقيتني كانت ما كتعرفيش بنادم كي ولا، فهمتي؟ دابا انا اختي الدريسيه اللي بغيت نقول لك، دابا هي كانت مجوجه ولا هو في السبيطار، مشاو يطلعوا عليه ولادو، هزيتهم بالطوموبيل ديالي ولادهم، لحقتهم له الباب، قلت له طلعوا دخلوا عند باكم طلعوا عليه وانا غنتسناكم في الباب. ملي دخلوا الدار في البنت الكبيرة قال لا انا غنتزوج بفلانه. جات هي قالت له ابابا لا تزوجتي بهذيك اللي عذبتنا وفرقتنا وعذبتنا وكانت السبب ديال الدمار ديالنا، ما عمرك ما تقول عندك بنت. قال لا ما عنديش مشكل. ملي دابا في شهر 9 ملي تزوجها، انا واحد الكلمة، خلي ولادك ياخذوا القرار بينهم وبين باهم كيف ما لا بينهم وبين باهم، انا ما دخلتش، انا كنقول لك هادشي ما كنتش معاهم. انا وصلت للسبيطار، وصلت عيطوا على باهم حتى خرجوا هما بالقرار، باهم كيقول لهم انا غنتزوجها. قالت له هي مجوجه، قال لها غنطلق وغنتزوج بها. خليهم ياخذوا القرار. سمعيني يا بنتي، كيف ما بغى يكون خليهم ياخذوا القرار هما، ماشي غدا ولا بعد يقول لك وعمرتي علينا با وانت اللي ما. خليهم ياخذوا القرار بيناتهم. شوفي دريسيه، بنتي راه قارية وواعيه، والعيل الاخر راه قاري وواعي وعارف شنو كيعمل. قال لك انا كنهضر معاهم، قال لك هما مهما فضل عليهم وحده اللي كانت السبب ديال الدمار ديالهم هما ما يزيدوش يعرفوه. قسما بالله اختي الدريسيه، وهذا النهار هما اللي خداو القرار يتحملوا المسؤولية، هما اللي خداو القرار. انا غير ما بغيتكش نتيا، حيت كاين شي مرات الدراري ولادنا كنبقاو وشوف انا شريت لك، وشوف انا درنا لك، وشوف حنا درنا لك، وشوف حنا درنا لك. انا اللي كنقول لك الحمد لله ملي صدقتي مظلومة. حاجة وحده، شحال عندك من عام دابا؟ دابا عندي 45 عام. باقا صغيرة وقدامك الدنيا كلها ولالة العيالات، وما ربي يخليك تحكيش حياتك هنا. وما تقوليش لا راه دارها بيا كاع الرجال بحال بحال، راه كاينين الرجال سيادي ومولاي، راه كاين الرجال ديال بصح. انا اللي كنقول لك ونعاود نقول لك ونعاود نقول لك، باقا صغيرة وباقا الدنيا قدامك، وباقي غيعوضوك ولادك، وباقي كلشي غتوصليه. ودعيناه الله في هذا النهار اللي انا بغيت غير الدعوة ديال الله. الدريه أنا دعي بغيت- النهار كلشي دعا معاك وكلشي تعاطف معاك. حسبي الله ونعم الوكيل، يكتبوها لك كاملين بيهم. شتي حسبي الله ونعم الوكيل كتكتب عليا وعليهم وعليه ثلاثة بيهم اللي ظالم. كتبوا حسبي الله ونعم الوكيل. شوفي راه قلتها لك انا قبيلة، واخا تكوني اكفس ام في العالم ولا اكفس زوج في العالم، ما تستاهليش هادشي اللي طرالك بزاف. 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 انا كنت سطيت، انا راه كنت سطيت. لا، لان شوفي بحال وحده قالت لك دريسي يا اختي انا تزوجت راجل جابني لاوروبا، دابا لقيتو كيشاطي مع بنت خالتي في المغرب، وعاودات له على الماضي ديالي ومع من كنت وكل شيء. خدات نمرتو من الفيسبوك. بنت خالتها كتشاطي مع راجلها، قلبات على تصويرته، قلبات على فين كاين، وكتعاود له على بنت خالتها، كتقول له مرتك كانت مع فلان وكانت كتموت عليه. قالت لك دابا انا والده وليد ونهار كله وانا فرقنا كنبكي، قالت لك رجعت فيا 40 كيلو. دين الله ياخذ حقها. علاش؟ علاش؟ غير حيت تزوجات مسكينه وقطعت البحر بغيتي تحرمي عليها. حشومه. هادو المحسابات. واخا تكون اكفس بنت خالتك في العالم، حشومه تشتي لا محالة. حسبي الله. وهذه الكلمة اختي الدريسيه اللي قلتها، قلت واخا نكون انا خايبة، شتي انا نكون ماشي مع هذيك المراة مزيانه، ونكون انا اللي خايبة وانا اللي ماشي مزيانه وانا اللي ماشي. انا ولو طلع وحده تقول لي انا كنعرفها وراه هي اللي منها لفوق، شوفي انا معاك. علاش؟ انت كتبقاي مراة وام وزوجه، يعني اللي كنقول لك واخا تكوني اكفى زوجه في العالم ما يديرهاش بوحده كتدخليها للدار وتجبدي لها شعرها وتصاوبي ليها. وهذا هو اللي بقات فيا، ونصبغ لها شعرها ونطيب لها اختي الدريسيه. اختي الدريسيه قسما بالله وهاد الليلة الكريمة لا كتعيط لي كتقول لي انا بغيت ماكارونيس اللي كطيبي انت، انا بغيت بيتزا، ونطيب اختي الدريسيه ونحط لها بينها بين ولادي ونقول لها هاكي كولي، كنحسبها بحال بنتي. كيقتلوني صحاب الشمال. قالت لي طيبي لي مكروني حنايا، قالت لي طيبي لي واحد القصريه ديال الرفيسه موجبه، واحد القصريه ديال الكسكسو اختي تبارك الله سبع خضاري. قالت لي طيبي لي. لا صحاب الشمال. لا عرفتي علاش؟ عرفتي علاش اختي الدريسيه؟ عاد احكي مع راسك. عرفتي علاش؟ دابا هي كان كيعجبها تاكل مع ولادي. قالت لي نعمل لها بيتزا، قالت لي نعمل لها مكرونيس، كيلعبوها حدا مكرونيس وبيتزا. لا عرفتي علاش؟ عرفتي علاش؟ حيت هي الماكلة رومية ما كتعرفلاش يماها. انا ما عايرت يماها، انا بيني وبين يماها الخير والاحسان. لا ما كاينش بخير، لا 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 ما كاينش بخير واحسان. انا غنشوف بنتي غتدمر واحد المحل غنطيح عليها. واختي الدريسيه انا بنتي نقول لها هبط ورد. علاش سمعيني دمري المراة محلها. سمعي لا الدريسيه، سمعي لا اختي، قسما بالله لا قدام العين ديالي حيدت السبنيه من فوق راسها وسيبتها على بنتها، قالت لها سخطها وزيدي تخشي مع هذاك الراجل. هذا الراجل عطية اتساع. هي البنت اللي ما صالحاش. قالت لك وحده دابا es tu prima، es tu prima؟ No لا ماشي عائلتها. لا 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 ماشي عائلتي. كتجي الوالدة ديالها، كتجي الوالدة ديالي واحد الريحة في الشحمه في الشاقور، ولاد البلاد. والله حرق جدات الشاقور.